عايز تخس وتظبط نفسك صح؟ ما تبعد عن النشويات تماما، ما تاكلش نشويات خالص. مش ده اللي انت عايز تسمعه؟ طب ما تيجي نشوف مع بعض النهارده. يلا بينا. انا فعلا يا جماعه قطعت النشويات تماما، بقيتش اكل اي حاجه فيها نشويات خالص. استنى ايه اللي في ايدك دي؟ ايه اطلع ايدي يا باز افندي ولا اعرفه تكونش شوكولاته. صلاة النبي احسن. وهي الشوكولاته دي ايه؟ ايوه، ما هي سكريات يعني من مشتقات النشويات. وعشان تبقى فاهم اكتر، في نوعين بقى من النشويات، المعقده والبسيطه. غرض الحلقه دي هعرفك هل فعلا لازم ابعد عن النشويات عشان اخس واظبط وزني. لو انا رياضي، هل النشويات مفيده ليا ولا ايه نوع النشويات اللي انا محتاجها؟ هل لو انا مريض سكر هل ينفع اكل اي نوع نشويات؟ وايه الحاجات اللي ينفع ان انا اكلها؟ تعالوا نشوف مع بعض بعد الفاصل. وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب. ننتظر حلقات جديده في عالم التغذيه. معاكم محمد خيري. النشويات المعقده يا جماعه زي الموز والبطاطا مثلا، دي مصنوعه من عده سلاسل سكريه كتيره جنب بعض. اما السكريات البسيطه فهي زي مثلا العسل والسكر زي ما انتم شايفين كده. كل المشروبات الغازيه زي العصائر المصنعه والشوكولاته، سلسله السكر فيها بتبقى مش كتير زي النشويات المعقده. النشويات المعقده عشان سلسله السكر فيها كبيره، فبالتالي هضمها بيبقى اقل وبتدي طاقه على المدى الطويل. اما النشويات البسيطه فعشان سلسله السكر فيها قليله، فبتتهضم وبتتكسر بسرعه في الجسم وبتدي طاقه سريعه. ده معناه ان اي حاجة فيها سكر هي نشويات، وبقدر احتياجك للطاقة بيجي قدر احتياجك السريع او البطيء من السكر. وحط تحت الكلام ده 100 خط. يعني النشويات من الاخر مرتبطة بالطاقة، ولو مفيش سكر مفيش طاقة. واعتماد الدماغ والجسم الاولي على السكر، يعني لو مفيش سكر طاقتك هتقل. وده اللي انت بتحسه لما بتبقى صايم، او لو انت عامل صيام متقطع وقطعت السكريات فجأة. المنظمة العالمية للتغذية والصحة قالت ان في حاجة اسمها ال AMDR اللي هي ال Acceptable Macronutrients Distribution Range، بما معناه توزيع النشويات والدهون والبروتين في الاكل بتاعنا. هنستخدم كلمة ماكرو دي كتير يا جماعة، اللي هي بترمز للنشويات والدهون والبروتين بنسب معينة. وقالوا ان النسب دي بتتراوح ما بين 40 ل 60% النشويات، و20 ل 30% من البروتين، و20 ل 35% من الدهون. يعني لازم تقسم كل السعرات الحرارية بتاعتك لجسمك في اليوم على حسب النسب اللي احنا قلناها دي. طب ليه بقى يا جماعة النسب دي بتتفاوت؟ ده سؤال حلو جدا. النسب دي بتتفاوت على حسب احتياجك من الطاقة، وبرضو عشان تبني جسمك وانسجتك من خلال البروتين، وكمان على حسب برضو نوع الرياضة اللي انت بتعملها، او لو انت مش رياضي خالص. والدهون اللي بتساعد على هضم برضو بعض الفيتامينات المهمة اللي مش بتتهضم الا في وجود الدهون، زي مثلا فيتامين كاف واي ودي، المهمين جدا لجسمك وقلبك واوعيتك الدموية. يبقى اي اختلال في النسب اللي احنا قلنا عليها دي هيخلينا يا اما مش هنبقى عندنا طاقة، يا اما انساجتنا مش هتتبني صح، يا اما الفيتامينات والمعادن اللي جسمنا محتاجها مش هتخش جسمنا. طيب انا بقى لو عايز اخس، قد ايه نشويات وبروتين ودهون اللي انا محتاجها؟ هنا بقى هندي مثال. واحد وزنه 100 كيلو، طوله 180 سنتي، وسنه 30 سنة، محتاج كام سعر حراري عشان بس يتحرك ويشرب وياكل؟ بس حوالي 2000 سعر حراري. يبقى عشان اخس من المتوقع لو انا اخدت 1500 سعر حراري، يبقى كده جسمي هينزل عن الاحتياج الطبيعي. يبقى انا كده متوقع ان انا اخسر وزن. يبقى الفكرة هنا في السعرات الحرارية اكتر، وتوزيع نسب الماكرو او النشويات والدهون والبروتين زي ما اتكلمنا هتبقى في نطاق ال 1500 سعر حراري. ولكن عشان الراجل ده مش رياضي، يبقى هياخد اقل نسبة نشويات اللي هي 40%، ودي بتساوي حوالي 600 سعر حراري من النشويات اللي هي من اجمالي ال 1500 سعر حراري. وهنديله نسبة معتدلة من البروتين عشان عضلاته تبقى صحية وهي 30%، وهنديله 30% دهون عشان الفيتامينات بتاعته تتهضم. يبقى مجموع النسب بتاعتنا ال 100% اللي هي 1500 سعر حراري. اما لو الشخص ده رياضي زي مثلا لاعب كمال اجسام بيحتاج بروتين اكتر ونشويات اكتر، هيبقى النشويات هتبقى مثلا في حدود 50%، البروتين 30%، والدهون 20%. وهي برضو بتمثل ال 1500 سعر حراري اللي احنا اتكلمنا عليهم، بس الفرق في نوع النشاط نفسه. يبقى الاجابة على السؤال ده لا طبعا، النشويات مش لازم تشيلها من اكلك عشان تخس،
ولكن هي كل الموضوع نسب، وعلى حسب طاقتك بتظبط نسبك. وهي دي مربط الفرس يا جماعه، ان الناس كلها فاكراه ان العيش والرز هيتخني. ده حتى البروتين ممكن يتخنك لو انت خدت منه اكبر من النسبه اللي احنا قلنا عليها دي، لان في الاخر الجسم هياخد الزياده منه وهيحولها لسكر. يبقى انت لازم تاخد نسبتك من النشويات المعقده او النشويات البسيطه على قد نشاطك والنسب اللي احنا اتكلمنا فيها. طيب لو انا بقى شخص رياضي، حلو قوي لو انت رياضي زي ما اتكلمنا، يبقى نسب النشويات بتزيد عشان نزود طاقه جسمنا في الرياضه. في نفس الوقت نوع النشويات هنا بيختلف، سواء اذا كان الاعتماد الاكتر على النشويات المعقده او النشويات البسيطه زي ما اتكلمنا. وعلى حسب نوع الرياضه ونشاطك الاسبوعي بنحدد نسب النشويات اللي بناخدها من السعرات الحراريه بتاعتنا عشان تدينا طاقه اكبر. تعالوا بقى ندي مثال. لو انت دلوقتي كنت عايز تقوم وتشيل ال 30 كيلو دول بسرعه، يبقى انت محتاج سكر سريع، فاعتمادك هيكون على الحاجه اللي هتديك طاقه سريعه زي مثلا العسل والسكر والشوكولاته. اما لو هتروح تجري وبعدين تعوم مثلا، او هتقعد في الجيم لفتره طويله، يبقى انت كده محتاج طاقه على المدى الطويل اللي هي النشويات المعقده زي الموز والبطاطا مثلا. يبقى الاجابه على السؤال ده ان نسب السعرات الحراريه من النشويات والبروتين والدهون مش بس بتزيد او بتقل على حسب نوع النشاط، ولكن التنوع في النشويات ده مهم جدا على حسب نوع كل رياضه واحتياج الجسم منها. قالوا بقى نيجي لموضوع مرضى السكر. مريض السكر طبعا سواء اذا كان درجة اولى او تانية بيحتاج السكر بتاعه دايما يكون في توازن، بمعنى ان جسمه ياخد احتياجه من السكر على قدر نشاطه، ومواعيده لازم تبقى ثابتة كل يوم. يعني مثلا لو بتاكل رز الساعة 1 الظهر النهاردة، يبقى هتاكل برضو اي نوع من النشويات في نفس الوقت تاني يوم. طب هل السعرات الحرارية وتقسيمة الماكرو اللي هي النشويات والبروتين والدهون هيكونوا برضو زي الرياضيين والناس العادية؟ طبعا وبلا شك نفس النسب وتوزيعها وكل حاجة هتطبق على مريض السكر، ولكن الفرق هو نوع السكر اللي هناخده. نوع السكر اللي مريض السكر هيحتاجه اكتر هو السكر المعقد، واللي هو قلنا عليه ان سلسلة السكر البسيطة بتبقى فيه كتيرة، وبالتالي هضمها وتكسيرها بيكون واخد وقت، على عكس السكر البسيط اللي السكر او سلسلة السكر فيه قليلة واللي بتتكسر بسرعة، وبالتالي بترفع نسبة السكر في الدم اسرع من السكر المعقد اللي بياخد وقت في الهضم. وكل ما النشويات تاخد وقت في الهضم كل ما السكر معلاش في الجسم، ولكن لازم طبعا مريض السكر يتابع مع الدكتور الخاص بيه عشان يعرف يظبط مقدار احتياجه من الدواء على حسب طبعا سكره في الدم قد ايه. ولكن طبعا احنا هنا بنتكلم على نوع الاكل اللي يساعد مريض السكر ان ما ياخدش جرعات عالية من الدواء، وممكن طبعا يقلل الجرعة مع الوقت، ولكن طبعا لازم باستشارة طبيبه او استشارة تغذية قبل اي نوع من عمل اي دايت، ولكن طبعا باستشارة طبيبه او استشارة التغذية بتاعه قبل اي نوع من اي دايت. سريعا كده تعالوا نلخص الحلقة دي. النشويات بتختلف سواء اذا كانت معقدة او بسيطة، احتياجك من النشويات هيكون على قد احتياج جسمك من الطاقة. نسب النشويات في السعرات الحرارية بتختلف على حسب الرياضة اللي انت بتقوم بيها. مش لازم تشيل النشويات من الدايت بتاعك عشان تخس، لكن اهم حاجة تفهم نوع النشاط اللي بتقوم بيه وتحسب كمية السعرات الحرارية اللازمة وتنزل على النسب دي شوية عشان ان انت تخس. نوع النشويات نفسها في السعرات الحرارية سواء اذا كانت معقدة او بسيطة بتختلف على حسب نوع النشاط اللي بتقوم بيه. مريض السكر يستحسن ليه انه يعتمد على النشويات المعقدة زي الموز والبطاطا والقمح البني عشان يحافظ على نسبة السكر في الجسم، والسكر معلاش عليه مرة واحدة من السكر البسيط اللي احنا اتكلمنا عليه في الاول. وبكده يا جماعة نكون خلصنا الحلقة دي، ولو عندك اي سؤال ممكن تسيبولي تحت في التعليق، واتشرف طبعا ان انت تكون من متابعيني من خلال الاشتراك معايا في القناة والاعجاب بالفيديو. ولو ما عجبكش الفيديو مفيش مشكلة برضو، يا ريت اعرف السبب وتسيبه تحت في التعليقات، وان شاء الله هنراجع المعلومات تاني مع بعض وهقنعك ان شاء الله. الى اللقاء.